شو اسمها القلعة ابراهيم؟ قلعة الازرق. كيف طبعا الباب كيف مركبينه هون؟ نحتينه نحت اصابع، باب من حجر، فصلات وشحمة، شحمة خرفان بجوز هاي.